lain जान थोड़ा पीछे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما
बैठ जाओ एक जगह।
لا نريد منكم إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. سبحان الله. فوقاهم الله شر ذلك اليوم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا ويطاف عليهم وأكواب قوائم قدروا ويطوف عليهم بلال ويطوف إنها يوم مشهور. سبحان الله. والليل إذا سجى والضحى والليل ما ودعك
سيدنا